السلام عليكم. ال rond-point تاع ال signal اللي عند hôtel Président. نبدو الفيديو الثاني تاعنا. ما تنساوش تابونو، تبارطاجو، ديرو j'aime la chaîne. راها في ولي يجي خصني واحد يعرف يقال la chaîne. انا عندي problème، انا شوية انا amateur، خصني واحد يعرف باش يوري لي les astuces، الصوالح باش يخلي la chaîne هكا. صاي تاع Président هنايا عندها شوا كينغ قديم هذا. رانا نخرجو عند les جيامو. ما تنساوش ابونو، بارطاجو، ديرو j'aime. واحد خويا اللي قال لي ندير لك deux abonnés، واحد من التليفون وواحد من التلفزيون تاعي. بارك الله فيك، شكرا. ومن كندا هو. نسلم على كريم، رشيد، بشير، ياسين خويا، عبد الملك، ميدو، كاع جماعة، وحميد تاع تنس تاع المرسى. البارح كنت في شلف خويا، والله ما عيط غير واحد صاحبي هي بصح والله ما رفدت. حتى مشيت الجمعة دخلت غير عند المصالحة، اللي يعرف شلف يعرف المصالحة، وليت مشيت المقابرة غير فطرت ووليت. ان شاء الله la prochaine fois عندي زيارة ولا زوج بإذن الله نعيط لك. وكنت باغي نجي مشيت تنس ندخل على littoral تاع مع مصرالي وكاع، ما عرفتش الطريق. وال Maps كي دير يعطيك طريق غير l'autoroute ساهله، l'autoroute ساهله، والله ما عرفت مانيش على littoral. À la prochaine fois ان شاء الله باذن الله. الاقامة الجامعية تاع الدكور. فاصلها La Poste passerelle تطلع تخش في La Poste. ال réseau راح، مكاش دراهم. المصطلحات الغريبة والعجيبة، كاش ال réseau في la mairie وفي La Poste. La Poste كاش دراهم زعما جابونا. المهم l'ambiance، فيها l'ambiance. ممنوع تقري هنا. ال rond-point تاع الياساب حدا اوتيل رودينا. ال rond-point تاع الياساب حدا اوتيل رودينا. نكملو نيشان نخرجو مديوني ولا سونترال ولا حاجة هكا. يا الله يا كريم. hôtel Président ال un هذاك اللي كنا الاولى فيه، هذاك ال deux، وهذا hôtel un parmi les premiers hôtels. هذا كاين اوتيل هنا تاع بلاطو، هذوما اللي نعرفهم هنايا des hôtels معروفين على مستوى الجهة الغربية اللي وهران. اوتيل تيمكاد تاع centre-ville وسط مدينة وهران. بصح قدم هادو كاع. الانسان يعرف بلي كانت كاينه station d'essence وهدموها وداروا فيها la promotion. هنا كان station d'essence، سيد شراها باش شراها وخلاها هكا باش ما يكونش عندها vis-à-vis واقيلا la résidence تاعها. لا يغمراسن بكري هنا كانوا يحطوا صوالح تاع الزويه، المغنية، اللوز، الماروخه، صوالح تاع اسبانيا كاع كانوا هنايا، كانوا يجيبوهم على الزويه. منا كانت معمره، دوك يحطوا الالعاب النارية. بصح تانيك هدموا لهم هذوك les kiosques يبيعوا au noir، يوقفوا هكا يروح يجيب لك. أنا في يغمراسن المجمع السكني 1180 ساكن، 1180 logements. صاي نطلعوا على la gauche نلحقوا على la caserne ولا la caserne تاع بريميلا، نهودو la droite، نهودو عند pharmacie حي droit، غادي نروحو نشوفو. ولا هذا صاحب الشانو يحرقو feu rouge عادي، مرفوع عليه مقالب هذا صاحب الشانو. انا هنايا داخل في باطي، مازال زدت وكبرت عشت. محكمة العثمانية في تاع سيدي جمال. ليالو كانت هنا بكري، ليالو جامعة تاع اللغات راهي في بكري. ماني حرقت feu rouge. ايوا معليش، غلطة من الدفاع. حنا كاع les auto-écoles تاع منا يجيو يعلمو ال créneau هنايا. نشوف commentaire يقول لي واحد والله لا فرحتنا، توحشنا البلاد، راني 15 ما جيت، 20 ما جيت، والله فرحتني وراني نتبع les vidéos. هذا هو ال plaisir تاعي. كانت supérette بابايا بكري، اللي يعرف الحومه كيقول لي راني في 20 عام ما جيت، وفت اكفيت على دارنا على الحومه، ما كاين فرح. كاين خطره واحد عيبه مش عارف كي صرا، كاين زوج، واحد سمو بوكلي تاع بيتي، واحد سمو هو تاع بيتي. واحد خطره بال live رحت لدارهم والله. نسلمو على خونا مالك، مالك اللي يسكن في مسرقين. سلموا بالخصوص على محمد ال maçon، meilleur maçon في الجزائر. راه مالك اللي تشوف les vidéos تاعي هو يكومونتي بال garantie.